السلام عليكم. في هاد لا فيديو كيف وعدتكم غادي نعطيكم اقتراحاتي بالنسبه لي سوجي اللي يقدروا يتحطوا نهار الامتحان الجهوي. هاد لي سوجي اللي غادي نعطيكم معلقين بلي 3 رومون انتيغون لا بوطا ميرفي لو ديرني جور دان كونداني. تبعوا لا فيديو من الاول حتى الاخر، ما تنساوش ديروا جيم تابوناو في لاشين باش يوصلكم الجديد. والناس اللي ما شافتش جوج فيديوهات اللي قبل اللي درت خاصين بالبرودكسيون اكريت دخلوا شوفوهم، باش راني درت امثله على كيفاش مثلا بغيت نصوب واحد لانتروداكسيون البرودكسيون ديالي. عطيتكم دي زيكزامبل على لانتروداكسيون، دي زيكزامبل خاصين بالديفلوبمون، وقلت لكم حتى لي بلان اللي خاصكم تركزوا عليهم باش ما تبقاوش شايفين وكيف واحد بين قوسين. لي بلان راه كل مثلا بروف كيدير واحد السميه خاصه لداك لو بلان على حساب هو اشنو كيبان ليه. يعني كاينين بزاف تاع السميات، بعض المرات كتلقى غير بلان واحد عنده بزاف ديال السميات ولكن راه هو بلان واحد. نبداو على بركه الله. السوجي نيميرو 1: Les jeunes d'aujourd'hui manquent de respect aux adultes et pensent avoir toujours raison. قال لك الشباب ديال اليوم يعني ما كيحترموش الناس اللي كبر منهم. et pensent avoir toujours raison، كيسحبوا راسهم انهم عندهم ديما الصح. هاد لو سوجي معلق لينا بلو رومون ديال اونتيغون. ما هنا علاش غتقولوا لي بالضبط اونتيغون؟ حيت اونتيغون مني بدات كدوي مع كخيون اللي هو لو روا او ميم طون لونكل ماتيرنيل ديالها ما احترماتوش، ولات كتعيط عليه كويزيني، يلا كويزيني ابيل تي غارد، يعني كتقول لها الخدام يلا تحرك عيط لي على لي غارد. يعني ما احترماتوش، دوات معاه بواحد لافاسون ماشي مؤدبه. داكشي علاش قلنا هاد لو سوجي هذا معلق باونتيغون. قال لك partagez-vous cette opinion, développez votre point de vue en le justifiant à l'aide des arguments. قال لك انت يعني غتعطيني الوجهه النظر ديالك. لي جون يديروا هاد التصرف ولا ماشي مع، الا كنتي مع غتقول لي لي زارغومون، كنتي ضد غتقول لي لي زارغومون، يعني انت حر. وهاد الديفلوبمون اللي كنقولوا يعني كيكونوا فيه دي زارغومون. يعني انا بلون غندير هنا بلون سامبل، هنا غادي ندير بلون سامبل. قلنا البلون سامبل يا اما كنكون متفق مع واحد ليدي وكنعطي علاش نتفق معاها، كندير دي زارغومون دابور او سويت انفان، ولا كنكون مرافض مثلا هذيك الفكره كندير تاني دي زارغومون علاش رافض دابور اون سويت انفان. بلون تاني سامبل فيه قلت لكم سوفونير دونفونس ولا شي حاجه. هنا ما عندناش لو بلون دياليكتيك وما عندناش داك لو بلون اللي قلت لكم اللي فيه كوز كونسيكونس، ما كاينش هنا. يعني هنا عندنا لو بلون سامبل. Sujet numéro 2: certaines personnes visitent des sanctuaires pour différentes raisons. قالك بعض الناس كيمشيو يزوروا الاضرحه الاولياء الصالحين لعده اسباب. حنا فين عندنا الاولياء الصالحين؟ عندنا في لابوطا ميرفي ديال احمد الصفريوي. Que pensez-vous justifier votre choix à l'aide d'arguments pertinents؟ قال لك غادي انت اشنو كيبان لك، وهذاك الشيء اللي كيبان لك غتعطيه ليا وتعزيه ليا بدي زارغيومون. ثاني هنا عندي بلون سامبل، عندي غير وجهه نظر ديالي انا اللي غندافع عليها. هنا غنديرو تاني البلون سامبل. هاد لو سوجي هذا عقلوا عليه، سيروا خدموا، هذا هو الاول خدموه، حيت هذا غادي نديرو لكم انا في واحد لا فيديو خاص، غادي ندير لكم هاد البرودكسيون اكريت غنصحو معاكم. يعني سيروا دربوا عليه ووجدوه هو الاول. نديرو دابا السوجي نيميرو 3: Suite aux nombreuses tentatives de suicide de jeunes personnes récemment rapportées par les médias, journaux, télévision, net, ان جورناليست ديكلار. قالك من هاد العدد ديال المحاولات ديال الانتحار ديال الشباب ديال اليوم اللي كنشوفوهم في لي ميديا، سواء في الجورنال سواء في التلفازه سواء في الانترنت، واحد لو جورناليست غيقول لينا: Si ces jeunes choisissent volontairement la mort, c'est parce qu'ils se sentent insuffisamment écoutés et abandonnés à leurs problèmes. قال لك الا هاد الشباب هادو اختاروا يعني الموت باراده ديالهم، غير حيت هما كيحسوا ان الناس ما باغاش تصنت ليهم، ولا دوك لونطوراج ديالهم هاملهم ابوندوني هاملهم وما باغيش يتصنت لي بروبليم ديالهم. فين عندنا هاد لو سوجي؟ هاد لو سوجي عندنا في اونتيغون. لا سويسيد الانتحار عندنا في اونتيغون. هاد الكلمه هي اللي خلاتني نعرف ان هاد السوجي معلق باونتيغون، حيت ما عندناش الانتحار في لا بوطا ميرفي وفي لو ديرني جور. اشنو طالبين منا؟ Partagez-vous cette opinion. Dans un texte d'une vingtaine de lignes, vous exposerez votre point de vue en l'appuyant à un moyen d'arguments pertinents et d'exemples précis.
عقلوا على هادي راه مهمه. هادي دابا قال لك غادي تبارطاجي ليا هاد الفكره هادي، يعني انت شنو كيبان لك في هاد المحاولات تاع الانتحار؟ عطيني حتى واحد الحجج علاش هاد الشباب ديال اليوم حتى هما كينتحروا، حيت ها هي ارغيومون كاينه علاش كينتحروا هاد الشباب. يعني هذا الجورناليست قال لنا بلا مثلا كيهملوهم الناس وما اللون اللي دايرين بهم ما كيبغيوش يتصنتوا لهم لي بروبليم ديالهم. انت اشنو كيبان لك السبب اللي كيخلي هاد الناس ينتحروا؟ يعني غارغيمونطاتيف، يعني غندير دي زارغيومون دابور اونسويت انفان. هاد ديكزومبل بريسي راه ما تعطاش هكاك. هاد لا فراز، هاد الكلمه هادي ما تعطاتش هكاك. ديكزومبل بريسي يعني غتعطيني واحد الامثله محددين. ضروري ما خاصك تاخذ مثال من اونتيغون. غتقول اونتيغون انتحرات باش انها بغات تبين للخاله انها ريسبونسابل دو سي زاكت، وما بغاتش يعني حيت ما بغاوش هما يتصنتوا ليها وما بغاوش يدفنوا لو كادافر دو بولينيس، هي دارت هاد الحاله هادي. المهم هادشي اللي خاصكم ديروا في هاد لو سوجي. ثاني هنا عندنا لو بلان سامبل. لحد الان دابا سوجي 1 سوجي 2 سوجي 3 بجوجهم بثلاثه فيهم le plan simple. Sujet numéro 4, vous avez assisté à un cortège funèbre qui vous a tellement touché. حضرتي لواحد الجنازه اللي هي اثرات فيك بزاف، توشيتك بزاف. فين عندنا حنا شي جنازه كاينه في لابوطا ميرفي. Racontez les moments forts de ce spectacle en exprimant vos propres sentiments. قال لك زعما هاد الجنازه اللي حضرتي ليها حتى عاود ليا على دوك اللحظات زعما اللي عشتيها وعلى الاحساس ديالك في هاد الجنازه هادي. يعني هنا غنعاودوا على واحد ليفينمون مالوغو، غنديروا هنا ايفينمون مالوغو. يعني عندنا ثاني بلان سامبل ولكن بلا ارغيومون، حيت ما كاينه حتى شي كلمه ديال لي زارغيومون في هادشي اللي قالوا لي. غندير بلان سامبل، غادي نعاود على هاد ليفينمون مالوغو اللي قالوا لي عليه. انا درت لكم مثال عليه. هاد لو سوجي حتى هو عاودوا خدموه، حيت هو غندير لكم التصحيح ديالو، حيت هو مهم بالنسبه لابواطا ميرفي. ندوزو دابا نشوفوا لو سوجي نيميرو 5. Aujourd'hui les jeunes préfèrent exercer des métiers modernes. قال لك الشباب ديال اليوم كيبغيو يمارسوا مهن عصريه. انفورماتيسيان انجينيور يعني باغي يكون مهندس، باغي يكون هذا مهندس ديال الانفورماتيك وهادشي. اي نيغليج لي ميتي دارتيزانا تراديسيونيل، وكيهملوا دوك المهن زعما التقليديه ديالنا بحال تيستورون، بحال بابوشي يعني خياط كيصاوب هادشي ديال البلاغي، تيستورون بحال المعلم عبد السلام، بابوشي بحال مولاي العربي لو ماري دو لاله عائشه في لابوطا ميرفي. Quel type de métier aimez-vous exercer dans l'avenir؟ شنو هي المهنه اللي باغي تمارس من هنا لقدام؟ Rédigez un texte dans lequel vous justifiez votre choix à l'aide d'arguments précis. قالك انت غادي تعزل تقول لي المهنه اللي باغي تمارس حتى من هنا لقدام. مثلا باغي تكون انجينيور ديتا، باغي تكون عطله. المهم حتى هذيك المهنه غتقول جو بريفير كذا، وغادي تقول دابور علاش عزلتي هاد المهنه، جوج اونسويت علاش عزلتي ثاني هاد المهنه، او انفان علاش عزلتي هاد المهنه. يعني هنا عندنا ثاني بلان سامبل. لحد الان كاين غير البلان سامبل في هاد لو سوجي اللي عطيتكم. بالنسبه للسوجي نيميرو 6، certaines personnes pensent que la prison n'est qu'un lieu d'enfermement et d'isolement des coupables. قالك بعض الناس كيقولوا ان السجن هو بلاصه كنعزلوا فيها وكنغبروا فيها دوك الناس اللي كيديروا لي كريم وداكشي، يعني لي كوبابل المذنبين. Alors d'autres croient que ce dernier peut avoir d'autres rôles. قالك ولكن كاينين وحدين اخرين alors d'autres كيظنوا ان هذا المكان هذا الاخير اللي هو البريزون عنده ادوار اخرين، يعني يقدر يكونوا عنده ادوار اخرين من غير اننا كنحطوا فيه دوك الناس اللي كيديروا لي كريم. هذا السوجي هذا معلق بلو رومون لو ديرني جور دان كونداني. اي فو كو بونسيفو؟ قالك بالنسبه لك انت شنو كيبان لك؟ Rédigez un texte dans lequel vous développez votre avis à l'aide d'arguments précis. يعني انت اول حاجه قبل ما تقول لنا وجهه النظر ديالك خاصك تقول لنا زعما هاد الناس هادو اللي كيبان لهم ان السجن مكان كنعزلوا فيه الناس المذنبين، علاش هادشي. خاصنا نقولوا الحجج دابور اونسويت انفان. من بعد غنمشيو نشوفوا الناس الاخرين اللي كيقولوا لك الادوار عندو ادوار اخرين هاد السجن. اشنو هما هاد الادوار؟ ثاني غندير اون بروميير ليو، اون سكوند ليو، اون ديرنيي ليو. هذا البلان دياليكتيك، حيت عندنا جوج ديال الوجهات مضادين، دو كوتي مضادين. هنا عندنا لو بلان دياليكتيك.
لو بلان دياليكتيك راني فايته شرحه. الناس اللي ما شايفاش الفيديو ديال البلان دياليكتيك راني شارحه وقايله لكم كيفاش كنبداو المقدمه والعرض والخاتمه. فقط نتوما غتعمروا ديروا دي زارغومون من عندكم، يعني حاولوا تعصروا دماغكم شويه. المهم هنا قلنا عندنا البلان دياليكتيك، وهذا لو سوجي معلق لنا بلو ديرني جور دان كونداني. دائما حاولوا تخليوا البوان دو في ديالكم في لافا. الا كان عندكم سورتو البلان دياليكتيك، البلان دياليكتيك دائما في الخاتمه عاد دير اون سو كي مو كونسيرن ولا جو فوا ولا جو بونس. ديما وجهه النظر ديالك خليها حتى الخاتمه، حيت لا دخلتيها في العرض شويه كيتشعك داك العرض وكيطوال اكثر من العاده. من الاحسن ولات انها محبوبه يعني، وكتحسب لكم النقطه ديالكم الا خليتو البوين دو في ديالكم حتى الكونكلوزيون. Sujet numéro 7. Certaines personnes, pour trouver des solutions à leurs problèmes, بحال l'amour, famille, mariage, chômage, recours à des saints. قال لك بعض الناس مثلا باش يلقاو الحلول للمشاكل ديالهم، سواء الحب سواء المشاكل العائليه سواء الزواج سواء الشوماج، يعني ما لاقيش خدمه، recours à des saints كيمشيو لهاد الاضرحه والاولياء الصالحين. فين كاينه تاني هذه؟ كاينه في لابوطا ميرفي. Pensez-vous que le maraboutisme, يعني les saints, soit le meilleur remède aux problèmes de la vie؟ قالك واش كتظن ان هاد الاولياء الصالحين هاد السادات يعني هو الحل المزيان اننا نحلوا المشاكل ديال الحياه ديالنا؟ بحال لاله زبيده ملي مشات عند سيدي العرافي وباش تعرف شنو كاين داك الشواف، ومشات تبدا تزور سيدي علي بوغالب وهادشي. يعني هنا هذا عنده علاقه بلابوطا ميرفي. Développez votre point de vue dans un texte argumenté et illustré d'exemples. هنا قال لك غادي دير لي تكست ارغيومونطاتيف. هنا غا بلان سامبل، يعني انت غتقول لي علاش مثلا هاد الناس هادو كيمشيو يزوروا هاد الاضرحه هادو. غادي تعطيني تكست ارغيومونطاتيف، غادي ليا فيه ثاني دابور اونسويت اونفا، ولاني هاد دابور اونسويت اونفا وحده فيهم خاصك تجبد ليا تعطيني تقول لي دون سي ليكزامبل دو لاله زبيده كي روند فيزيت ا سيدي علي بوغالب بوغ افوار لا بركه، باش تاخذ البركه ديالو وداك التخربيق وهذا. يعني ضروري ما خاصك تسيتي وتعطيني واحد لاغيمون تاخذوا ليا من لابوطا ميرفي باش يعرفك المصحح راك واعي وناضي. حيت هاد الكلمه ديال دي زيكزامبل ما كيانسيستيو عليها الا وعندك اصلا اكزامبل من ديك الغومو خصك تجبديه. المهم نتمنى الميساج ديالي يكون وصل وعرفتوني شنو باغا نقول. ندوزو دابا باش نشوفوا السوجي الاخر، سوجي نيميرو 8. Je n'ai jamais connu l'école. L'ignorance m'a conduit en prison, déclare un jeune prisonnier à un journaliste. قالك جو ني جامي عمرني شفت المدرسه، زعما الجهل ديالي هو اللي صاغني وداني الحبس. يعني انا ما قاري ما والو، داك الشيء زعما عدم المعرفه ديالي والاميه ديالي هي اللي كانت سبب انني دخلت للسجن. هذا واحد الشاب سجين قالها لواحد لو جورناليست. مادام عندنا البريزون اوتوماتيكمون لو ديرني جور دان كونداني هي الغموض اللي معلقه بهاد لو سوجي. Vous rédigez un article destiné au journal de votre lycée dans lequel vous essayerez de convaincre les jeunes de votre âge de l'importance du rôle social de l'école. قال لك غادي تصوب لي واحد لارتيكل، يعني واحد لو تكست غادي تعطي يعني تكست ارغيومونطاتيف، غادي تقول لي وغادي تحاول تقنع لي الشباب اللي مثلا ديال الليسي ديالك اللي غادي يقراو هذا الارتيكل بان الدور ديال المدرسه والدور ديال ليكول راه مهم بزاف. يعني غادي تقول لي دابور ها علاش مهم، اونسويت ها ثاني علاش مهم، اونفان علاش مهم. دابا انا ثاني بلان سامبل لحد الان كاين في هذا لو سوجي كامل عطيتكم بلان دياليكتيك واحد. يعني البلان دياليكتيك ما كيكونش بزاف ولكن كيتحط، يعني عنده اهميه كيتحط سورتو في الجهات اللي باقي ما تحطتش فيهم لا بين دومور. يقدر يتحط السوجي ديال لا بين دومور. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا لا فيديو. ما تنساوش بارطاج وتسناو فيديوهات مازال غنعاودوا نراجعوا اونتيغون اونصومبل لا بوطا ميرفي اونصومبل، وغندير لكم ريزومي لو ديرني جور دان كونداني. نحاولوا نديروا لي زيفينمون المهمين الخاصين بكل شابيتر وفين كاين لو كونداني بالضبط واشنو كيدير. المهم حيت شحال من واحد فيكم تالف. ما تنساوش دعموا لاشين، بارطاج. بالتوفيق للجميع.